أفهم منك إذن أن كل ما علي فعله وتوقيع هذه الاستمارة قبل أن أولد. تماماً. مجرد اتفاقية خلق اعتيادية تتضمن إخلاء للمسؤولية وبعض التعليمات الأخلاقية. أشهد بأن حياتي بأكملها وأفكاري وجميع قراراتي قد كتبت مسبقا على لوح سماوي. نعم. نعم الله عليك يا أخويا. أقصد أن قدرك مكتوب قبل بداية الزمكان. كما تعلم حبنا للمبادرة أزلي. لكني لم أفعل شيئا بعد. لا يهم، فقد قضي الأمر من خاتمته، وجعلت البدايات على قدر ما سطر في النهايات. مهلا، هذا نص مكتوب مسبقا. ألم أقل لك من قبل أنه ليس بجديد؟ ماذا؟ أنت من كتب كل هذا؟ بدايتي كانت في الواقع مع التوراة. التوراة؟ تقصد كتاب اليهود المقدس؟ وهل هناك غيره؟ ما دام هذا هو الحال، فليتحمل كاتب النص إذن نتيجة أفعالي. يقال بأن التاريخ يكتبه المنتصرون، لكن ماذا لو كان قد كتب مسبقاً قبل بداية التاريخ وقبل الزمان على لوح سماوي؟ يخبرنا القرآن في سورة الأنعام عن وجود كتاب عند الإله سطر فيه مسبقاً كل ما كان وما سيكون بأدق التفاصيل، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. يقول الطبري في تفسيره: ولا شيء أيضا مما هو موجود أو مما سيوجد ولم يوجد بعد إلا وهو مثبت في اللوح المحفوظ. ثم يخبرنا في آيتين أخريين عن القرآن نفسه، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. يقول القرآن بأن آياته ليست كشفا جديدا، إنما مجرد نسخة من أرشيف كوني قديم، والذي أطلق عليه اسم اللوح المحفوظ. ويقول كذلك: إن جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون، وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. يقول القرطبي في تفسيره: قوله تعالى وإنه في أم الكتاب يعني القرآن في اللوح المحفوظ لدينا. تعلم، هذا اللوح المحفوظ وكأنه هارد ديسك إلهي بسعة لا نهائية. الهارد ديسك الخاص بك يا راضي قد يخزن لك بعض السيلفيز والميمز، أما هذا فيبدو أن لديه قدرة تخزينية تكفي لحفظ جميع الأقدار. وبرأيك ما العمر الافتراضي لهكذا هارد ديسك يا ترى؟ لا بد أنه أبدي بالطبع. ماذا لو توقف الناس فجأة عن الاعتقاد بوجوده؟ حينها سيختفي للأبد. قبل الإسلام بعدة قرون كان حاخامات اليهود يصفون كتابا إلهيا كتب قبل بداية العالم. ففي تلمود نيداغيم وكذلك بساخيم قال الحاخامات: 7 أشياء تم خلقها قبل العالم، وذكروا أولها التوراة. أما في المدغاش بغيشيت غابا، وهو مجموعة من الكتابات الأدبية والوعظية المتأخرة لحاخامات اليهود، قالوا فيه إن القدوس تبارك اسمه قد نظر في التوراة قبل أن يخلق العالم. لم يقولوا أخبر به، إنما نظر فيه بنفسه، أي أنه استخدم التوراة ككتيب إرشادي خلق على أساسه كل شيء في هذا العالم. فكرة هذا السجل إذن ليست ابتكاراً إسلامياً، بل هو استيراد مباشر من التراث اليهودي، والتي أعاد الإسلام تسويقها في غلاف جديد. ولكن لماذا الاستغراب؟ ألست كمسلم تؤمن بأن التوراة من عند الله، ولكن اليهود قد حرفوها؟ ما أدراك لعل التشابه مع النصوص اليهودية هو من الأجزاء التي بقيت دون تحريف. هذا ما خطر لي في البداية بالفعل. المشكلة أن هذه الأفكار ليست في التوراة أصلاً، إنما هي من كتابات الحاخامات المتأخرة، والذين لم يزعموا أصلاً أنها من عند الإله. هكذا تكون الصورة قد اكتملت، تسلسل زمني يخبرنا بالمعنى الفعلي للناسخ والمنسوخ. في القرن الثالث حتى الخامس بعد الميلاد، التلمود والمدراش طور أفكاراً عن وجود التوراة السماوية قبل العالم. وفي القرن الخامس بعد الميلاد ثبت سفر بغيشيت غابا فكرة الخلق المبني على النص،
ثم في القرن السابع بعد الميلاد أتى القرآن ليخبرنا عن وجود شيء اسمه اللوح المحفوظ. تفكر معي للحظة، إن كان هذا النص موجوداً مسبقاً عند الإله، فما الغاية إذن من إرسال الرسل ودعوة الناس إن كانت نتيجة دعوتهم محددة مسبقاً؟ لماذا كل هذه الدراما؟ ثم هل الحياة في السماء مملة لهذا الحد الذي يجعل الإله يشاهد نفس السيناريو الذي كتبه هو من قبل؟ إلا بالطبع إن كنت مثلي تعتقد بأن فكرة اللوح السماوي هي مجرد أسطورة أرضية تناقلتها الثقافات المختلفة عبر التاريخ حتى جاء محمد وفرضها على الناس كحقيقة كونية. لكن حتى القصة الأرضية الجيدة بحاجة لكاتب مبدع قادر على الإتيان بأفكار جديدة. تماماً، وما سمعناه في هذه القصة القرآنية ليس سوى أصداء متكررة تريد تشتيت انتباهنا عن مصدر الصوت الأصلي.